كتر خير راي جايبنا الخرفان بنعيدو. اليوم من سوق الخروب أكبر الأسواق في الشرق الجزائري. رحت باش نشوف الحالة ونشوف الأسعار مع اقتراب العيد، وخاصة مع دخول الخروف تاع رومانيا اللي يقولوا زعزع السوق في الأسعار. تابعوا معايا. عطاوني في هذاك نهار 8 ونص في الدار، دوك اليوم عطاوني 7 غير 200. والله من العيد يكون يخش هذا تاع رومانيا هذا خلاص السوق لا والو، والله يطيح خلاص. والموسم هذا عواد السوق يعني يقدر ياكل طرف خبزه. خاصنا مستحيل، خاصنا غير ولاد ضمان. عواد السوق محال، محال هذه يعني قطعا. وتقادف الثاني في هذا السمسار وصاحبه الموال، وهكذا كان بيناتهم النقاش. حنا نشريو بالثلاثه بالربعه، كنا نشريو بال100 وبال200. عواد السوق اللي يخاف الصعمول الشي ما يخافش. والله غير خايفه وجاب رزقه اليوم يبيعوا. ولا ما بعتو. والله غير جايب رزقه اليوم يبيعوا. عواد السوق هذا عنده وين يروح؟ هذا هو اللي يسلخ الشدود، هذا هو والله اللي ما يسلخ الشدود. كانش منها. وزدت تلاقيت مع سمسار آخر وكان رأيه هكا. أنا عواد السوق ما نكذبش على خويا، أنا من ربي ما نكذب عليك، أنا نشري نعاود السوق نبيع 100 200 نبيع نجبد، هذا ما نقول. ربي يجيب قسم إن شاء الله للزوا ولا هاي خسرت والله دم فؤادها. مالت 10 ملايين عاد ب 8 ملايين تمسخرة. وهذه هي الأسعار اللي لقيتها في الجمعة هذه. اليوم الخروف الخشينه من 88 حتى ل 10 ونص. 14 حتى ل 10 ونص نحكيو احنا في اللي قاعد الناس تتبع فيه. الخشين كاين ب 11 ونص حتى ل 15. وسقسيت تاني على الأسعار بين العام اللي فات والعام هذا، وهاي كيفاش كانت الإجابة تاع الموال. بالنسبه للعام الاول والسنه راك عباد تقريبا طايح ب2 ملايين. انا في الخشين اللي تقدر تقول طايح. الخشين يعني السنه بربي ان شاء الله الناس تعيد. وكنت قاعد نتساءل اسكو في السوق هذا تاع اليوم كاين البيع ولا ما كانش. ما بعناش، طايح السوق طايح ما بعناش. وفي الأخير نقدر نقول لكم الله يقدرنا على الخير، وربي يفرح كل دار بخروف تاع بلادنا ولا تاع رومانيا. الناس بكل سيد بربي. الناس بكل سيد.